في كل ألطاف الحياة أراه يفنى المداد ولا يحاط مداه. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. أسأل الله العظيم رب العرش الكريم بأسمائه الحسنى وصفاته العلى وبكل اسم هو له إن الله يغفر لنا ولكم ولوالدينا مغفرة كاملة وتامة. أسأل الله أن يجعل هذا المجلس موجب للرحمة والمغفرة والرضوان. نسأله سبحانه وتعالى أن يهب لنا ولكم من فضله ومن رحمته فإنه لا يملكها إلا هو. حديثي معكم بحول الله وقوته وفضله ونعمته في هذه الدقائق عن المؤمن القوي والمؤمن الضعيف، والقواعد الأربع التي ينجح بها الإنسان في دينه وفي دنياه. النبي عليه الصلاة والسلام وصانا في هذا الحديث بأربع قواعد أو يسمونها 4 خطوات، الذي يعمل بها في دينه أو دنياه يفتح الله عليه. المؤمن القوي أحب إلى الله خير وأحب إلى الله من المؤمن الضعيف، وفي كل خير. أولا، من هو المؤمن؟ من هو المؤمن هنا؟ القوي. القوة هنا في ماذا؟ قالوا ليست القوة في المال وليست القوة في البدن، إنما القوة في الإيمان، لأن إذا اكتمل الإيمان في القلب يحصل عند الإنسان استجابة تامة فيقوم بأداء الواجبات ترك المحرمات. إذا قوي إيمان الإنسان وتحقق إيمان كامل وقوي إيمانه يقوم بأداء الواجبات ويترك المحرمات. وإذا ضعف إيمانه يحصل عنده تقصير في أداء الواجبات ويقع في بعض المخالفات أو في بعض المحرمات. ومن هنا النبي صلى الله عليه وسلم قال إن المؤمن القوي في إيمانه، لأن القوة هذه تدفعك إلى العمل. فالله ما يحبك من أجل صورتك ولا من أجل مالك ولا من أجل شهادتك أو منصبك أو جاهك، لا، يحبك إذا آمنت وعملت، حصل عندك عمل وتحقق العمل عندك فالله يحبك. ولهذا إحنا متفاوتين في الموضوع هذا. كل ما يقوى إيماننا كل ما يحصل الاستجابة تامة. ولهذا شوفوا هذه الآية العجيبة في سورة النساء: يا أيها الذين آمنوا آمنوا. يقول العلماء يعني لما وقفوا عند الآية هذه ناداهم بالإيمان وأمرهم بالإيمان. يا أيها الذين آمنوا آمنوا، آمنوا بالله ورسوله. ولذلك بعض المستشرقين وبعض المجرمين المنحرفين يطعنون في الآية هذه، يقول كيف يناديك بالإيمان ويأمرك بالإيمان؟ كيف إن الله يأمرك بالإيمان ويناديك بالإيمان؟ طبعا الآية هذه سبحان الله والكرام الناس فيها على درجتين. هي خطاب عام لجميع المؤمنين وخطاب خاص لأهل الكتاب، أهل الكتاب نفسهم. فعامة للمؤمنين يا أيها الذين آمنوا آمنوا، أي الاستجابة التامة. آمنوا يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة، يعني اعملوا بجميع شرائع الدين. وإذا حصل عند الإنسان صدق بجميع ما جاء به الرسول صلى الله عليه وسلم واستجاب وقام بأداء الواجبات وترك المحرمات كمل إيمانه. كل ما يقوى الإيمان وكل ما يقوى الإيمان وتقوى الاستجابة كل ما يكتمل الإيمان. كل ما يقوم الإنسان بأداء الشرائع التي أمر الله بها من الأوامر والنواهي يرتفع إيمانك، وكل ما تكثر المخالفات وينقص الإيمان. فالإيمان يزيد بالطاعة وينقص بالمعاصي.
ولهذا إذا اكتمل الإيمان اكتملت الاستجابة. ولذلك قال: أكمل المؤمنين إيمانا أحسنهم خلقا. ولا يبلغ الإنسان حقيقة الإيمان حتى تكمل استجابته، وهذا نحن اللي نتفاوت فيه. ولهذا إذا نقص الإيمان نقص إيش؟ إذا نقص كثرة المخالفات نقص الإيمان. ومن هنا أيها الكرام الناس في الاستجابة ثلاثة: مؤمن كامل الإيمان، وكافر عاصي، ومؤمن وكافر يعني قال سمعنا وعصينا، والمؤمن اللي قال أخذ من الدين ما وافق هواه. شوفوا كيف هو آمن لكن ما هو مستجيب، استجابته إيش؟ حسب الهوى، حسب هواه. ولهذا أضرب لكم مثال يا جماعة على آية: الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض. هذه تعطيك من هو المؤمن اللي استجاب ومن هو اللي يبغى ياخذ من الدين ما وافق هواه. هذه الآية في مقابلة تلفزيونية ما أدري في أي مكان، منها مرئية في مقطع صوتي مقطع مرئي، وفيه مقابلة بين رجل وامرأة. المرأة تقول إن يجب على الرجال إن ينفق عليها من المال وإنها تمشي على هواها، واستدلت بالآية هذه: الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض وبما أنفقوا من إيش؟ من أموالهم. هي تستدل بالآية هذه. لكن المحاور اللي كان يحاور معها قال لها: طيب أليست القوامة مقرونة بالطاعة؟ أنت الآن تبغين ينفق عليش، لكن أليست القوامة مربوطة بالطاعة؟ لأن قال ماذا بعدها؟ فالصالحات قانتات يعني طائعات، قانتات طائعات حافظات بما حفظ الله، واللاتي تخافون نشوزهن العاصيات عظوهن اهجروهن اضربوهن. ثلاث مراحل في العلاج اللي العاصية. وشوف الطائعة، فالطائعة هي لما وصلت عند الكلام هذا إذا لو الموضوع إيش؟ هي تبغى تأخذ من الدين ما وافق الهوى. وهذا بس مثال ترى، يعني ليست القضية بهذا. يعني تروا هذا الكلام يعني يقع فيه كثير من الناس، يبغى يأخذ اللي على مزاجه. يا ابن الحلال الله قال الكلام هذا، نعم الله قاله، لكن الله سبحانه وتعالى أمرنا بماذا؟ بالوقوف عند شرائع الله سبحانه وتعالى، بالوقوف عند الشرائع. ما هو أن الإنسان يعني يأخذ من الدين ما وافقه. قال: يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم إيش؟ كافة، يعني قوموا بجميع شرائع الدين، ما هو ظهر بطن. ومن هنا أيها الكرام إذا تحقق الإيمان تحقق الإيمان، إذا تحققت الاستجابة كمل الإيمان. يا أيها الذين آمنوا آمنوا، يعني استجيبوا وقوموا بجميع شرائع الإسلام. طيب الخصلة الثانية هي نزلت في أهل الكتاب، الآية نفسها. لماذا؟ لأن قال: يا أيها الذين آمنوا آمنوا بالله ورسوله والكتاب الذي نزل على رسوله اللي هو القرآن، والكتاب الذي إيش؟ أنزل من قبل، أنزل عليكم يا أهل الكتاب. ومن يكفر بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر فقد ضل ضلالا بعيدا. ليش؟ كان أهل الكتاب يقولون إن محمد عليه الصلاة والسلام هو رسول، وهو القرآن اللي نزل عليه هو كتاب الله، لكنه خاص بالعرب. خاص بإيش؟ بالعرب. فهم يبغون يؤمنون ببعض الكتاب، اما يقول لابد أن يقول آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وإيش؟ وكتبه. لابد تؤمن بجميع الكتب أنها من عند الله، ولابد تؤمن بجميع الرسل. يعني ما يصلح أنك تقول والله يا ابن الحلال الله أنا أؤمن بعيسى وأكفر بمحمد، أو أكفر بمحمد وأؤمن بعيسى.
هذا ما يصلح. لا بد تؤمن بجميع الرسل وتؤمن بجميع الكتب وتستجيب استجابة كاملة. وهم باختصار هم أهل الكتاب ذولا يبغون يأخذون من الدين ما وافق أهواهم. محمد رسول لكن للعرب، القرآن كتاب الله لكنه خاص بالعرب. وهذا اللي هو يقول، هذا اللي قال يا أيها الذين آمنوا آمنوا بجميع الشرائع وتؤمن بجميع أركان الإيمان. تروا بس واحد ركن واحد من الأركان الستة يختل عند الإنسان يبطل عمله كله. ركن واحد تقول والله القرآن ما أؤمن به، أؤمن بالتوراة أكفر بالإنجيل، أؤمن بالإنجيل أكفر تؤمن بالكتب كلها، تؤمن بالرسل كلهم، تؤمن بجميع الملائكة، تؤمن باليوم الآخر، وتؤمن بالقدر. يعني ما فيه تقول والله هذا الركن أنا ماني مقتنع فيه ولا هذا. لا بد تؤمن كامل. يا أيها الذين آمنوا آمنوا. إذن النبي صلى الله عليه وسلم في هذا الحديث المؤمن القوي خير وأحب إلى الله من المؤمن الضعيف. المؤمن الضعيف فيه خير، حتى لا تقول يعني شوف الشريعة ما تترك شيء، يعني حتى لو عندك خير ما يغفل. بعض الناس إذا مثلا اختلف معك قال ما أنت فيك ما فيك خير، شوف يقول لك هذا عنده تقصير في بعض الواجبات وعنده تقصير في بعض المحرمات، فالله ما أغفله، قال في خير وفي كل خير، حتى لا يتوهم متوهم إن المؤمن الضعيف ليس فيه خير. باختصار الكلام هذا اللي سمعتموه، المؤمن القوي والمؤمن الضعيف جوهرة الإنسان في قلبه وفي عمله. الله لا بينظر لا لصورتك ولا لينظر لا لقوتك ولا ينظر إلى جاهك ولا إلى مالك، ولكن ينظر إلى قلبك اللي هو الإيمان والإخلاص، وينظر إلى العمل، عملك هذا. يعني تقول أنا مؤمن ما بتصلي، أنا مؤمن ما بصوم، أنا مؤمن لا زكاة ولا حج ولا كذا، هذا إيمان هذا ضعيف هذا. لكن إذا كان إيمانك كامل وآمنت واستجبت طبقت جميع الشرائع، فهذا المؤمن القوي في إيمانه أحب خير وأحب إلى الله من المؤمن الضعيف، وفي كل خير. الآن القواعد الأربعة مهمة جدا في نجاح الإنسان في حياته سواء في دينه أو في دنياه. أول قاعدة قال احرص على ما ينفعك، احرص على ما ينفعك في دينك وفي دنياك، لابد من الحرص. وهذا الحرص إذا الآن تحرص على الشيء اللي ينفعك وتبتعد عن الشيء اللي يضرك في دينك وفي دنياك. معاصي أي شيء يضرك في دينك تبتعد عنه، وأي شيء ينفعك في دينك تحرص عليه. أي شيء يضرك في دينك في دنياك تبتعد عنه، أي شيء ينفعك في دنياك احرص عليه، لابد من الحرص. وفي حالة إنه تعارض دينك مع دنياك، الآن تحرص على الدين والدنيا، احرص على ما ينفعك في دينك ودنياك. إذا تعارض الدين مع الدنيا تهب الدرب على إيش؟ على الدنيا، ما تهب الدرب على الدين. ترى في ناس ولو قالها كذا ترى يهب الدرب على الدين. إذا تعارضت كذا محرم قالوا هذا شيء حرام، هب الدرب على إيش؟ على الدين. وهذا ما يصلح. ليش؟ لأن إذا فسد دينك فسدت دنياك، لعلمك. حتى لو تصلح لك في بعض الوقت شوف كيف قال يا أيها الذين آمنوا لا تلهكم أموالكم ولا أولادكم عن ذكر الله حتى ولو ربحت أولئك هم الخاسرون. ومن يفعل ذلك يعني يشتغل بماله ويشتغل بولده ويضيع دينه ومن يفعل ذلك فأولئك هم الخاسرون. حتى لو ربحت عندك أموال كثيرة وعندك أولاد كثير وضيعت دين الله وضيعت طاعة الله، ترى أنت خاسر ولو ربحت اللي ربحت. إذا تعارض دينك ودنياك تجعل يعني تقدم أمر دينك على دنياك، لأنك إذا قدمت الدين على الدنيا صلح الأمرين.
في النهاية، لأن العاقبة لمن؟ للمتقين. وإذا قدمت الدنيا على الدين فسد الدين وفسدت الدنيا كلها. ومن هنا هذه القاعدة الأولى، تحرص على ما ينفعك. القاعدة الثانية قال استعن بالله، لابد تستعين بالله على دينك ودنياك. ولهذا شوفوا حين في الصلاة نقول إياك نعبد وإياك نستعين، ونقول إذا سمعنا المؤذن حي على الصلاة نقول لا حول ولا قوة إلا بالله. إذا عانك الله يسر لك الخير. أنا أضرب لكم مثال بالحج أو العمرة. أنا أذكر في سنة من السنوات وحنا في الباص، تعرفون الحملات تخرج في باصات كثيرة وكذا، ووصلنا الميقات وسبحان الله لما جاء الإنسان يهل بالحج لبيك اللهم حج، ففيهم من قال اللهم عني عليه ويسره لي، وفي واحد قال اللهم لبيك حج، ما قال اللهم عني ولا يسر لي. المهم لما طافوا بعد الطواف، هذا بس ترى مثال، بعد الطواف بعد ما رجعوا للمخيم، كيف أنت يا أبو فلان؟ قال والله يا ابن الحلال لقينا زحام وضاعت النفقة، والمرأة اللي قال ضاعت زوجته، واللي حصل له مشاق، والمهم سبحان الله. والآخر سبحان الله يا أخوان رجع، كيف أنت؟ قال والله إنها تيسرت أموري وإنها تسهلت والله سبحانه وتعالى وفقني. شفتوا كيف؟ لابد تستعين. إذا الله سبحانه وتعالى إذا لم يكن لك من الله عون ترى قد تحصل على هذا الشيء لكن يحصل لك بصعوبة، لكن إذا استعنت بالله وطلبت التوفيق والإعانة والتيسير يتيسر لك هذا الخير سواء في دينك في دنياك. اللهم إني أستعينك فأعني. سمعت الدعوة؟ اللهم إني أستعينك على هذا الخير فأعني. لبيك اللهم عمرة وأعني عليها ويسرها لي. لابد تطلب العون في أمر دينك أو دنياك. هذه الثانية، القاعدة الثانية. القاعدة الثالثة لا تعجز. يعني كيف لا تعجز؟ يعني إذا بدأت في أي عمل ولم يتيسر لك في البداية لا تتركه، لابد تستمر. يعني أنت الآن من أول محاولة مثلا قلت والله أنا سمعت مثلا الإمام يقرأ سورة كذا، أنا أبغى أحفظ السورة دي، وأخذت المصحف وجلست في طرف المسجد وحفظت لك يعني نص الصفحة الأولى، وجيت تبغى تكمل بقية الصفحة، لما قدرت تحفظ في بقية الصفحة ضيعت اللي قد حفظته من الأول في الجزء الأول. قلت يا ابن الحلال والله أنا ماني قادر أحفظ، سكرت المصحف ووضعته وخرجت. لابد. شوفوا قصة النملة الذي رآها طالب لما أعطاها المعلم، أعطاهم مسائل حسابية، جاي يقلب في المسائل الحسابية هذه بيحلها ما عرف لها، أخذ الدفتر كذا ورماه، وهو جالس تحت الشجرة كذا لفت انتباه صف النمل هذا، سرب النمل هذا وهو طالع في الشجرة وفيها نملة أخذت قطعة من الخبز كبيرة يابسة، وكل ما صعدت الشجرة ووصلت نصف الشجرة سقطت منها الكسرة ذي، ورجعت النملة وحملتها، صعدت وسقطت وطلعت. يقول في المحاولة العاشرة نجحت، لأنها كل ما طاحت منها الكسرة ينكسر منها شوي، يطيح منها جزء، المهم منها لما تصعد بها في المحاولة العاشرة نجحت. ولهذا قال احرص على ما ينفعك، استعن بالله لا تعجز. والله أنا ما أقدر، ما في شيء اسمه ما أقدر. ترى كل الناس إما أنت كنت ذكي ترى توفر عليك، ما أنت ذكي تكملها بالاجتهاد، دور لك معلم، دور لك كذا، تكرر كثير. يعني بعض الناس يحفظ الصفحة ترى
من مرتين كذا يقرأها يحفظها، في واحد يبغى له 10 مرات يحفظها ويكررها ويحفظ وينسى ويرجع مرة ثانية ويحفظ وينسى ويحفظ وينسى إلى أن تحفظ. ما في شيء مستحيل ترى، لابد أنك تستمر. طيب عن الوصية الرابعة قال إن أصابك شيء وبذلت الآن، حرصت، استعنت، ما عجزت، استمرت. يعني مثلا أضرب لكم مثلا الحج، أنت تبي تحج وبذلت الأسباب، ومثلا في الطريق قبضت، ما عندك تصريح قبض عليك ورحت ذا وما حجيت. سبحان الله أيها الكرام، أنا لما أبذل كل ما عندي من الأسباب ثم لا يتيسر لي زواج، أو لا يتيسر لي هذا الحج، أو لا يتيسر لي هذا العمل، هذه الوظيفة راحت عليك. يعني مثلا الوظيفة كانت وضعوها وانت جيت قدمت عليها ما تيسرت لك، خلاص ما بشي اللي تقول لا لابد، راحت هي وظيفة وراحت تدور عليها، لابد تبحث عن طريق آخر. فالشاهد من هذا أنا استعنت، أنا لم أعجز، أنا حرصت، ثم خرج الأمر الذي كنت أبحث عنه خرج عن غير إرادتي. ما هي لك الشيء، يقولون الشيء اللي ما هو لك إيش؟ الشيء اللي ما هو مكتوب يقولون إنه عسر، صعب ما توصل له مهما بذلت. يعني تخطب في المرأة هذه وتبغى تزوج المرأة هذه وتبحث وتكرر وترسل هذا وتبحث هذا، الشيء اللي ما هو لك ما تصل له. وهذا يعطيك الرسول صلى الله عليه وسلم علاجه. فإن أصابك شيء بعد بذل الأسباب كلها لا تقل لو أني فعلت كذا لكان كذا، فإن لو تفتح عمل إيش؟ شيطان قال لك بس تحزن ويضيق عليك، يجيب لك الهم والغم. الله. ومن هنا سبحان الله أيها الكرام، هكذا النبي صلى الله عليه وسلم عالج هذا الموضوع. واعلم أن الأمة لو اجتمعوا ينفعوك بشيء لم يكتبه الله لك لم ينفعوك، ولو يجتمعون يضرونك بشيء لم يكتبه الله لك لم يضروك. ما هو مكتوب لك ما يضرونك. والله أنا ذكرتها في عدة مجالس إن في واحد، هذا الكلام قبل 50 سنة وأكثر، كان في واحد حصل بينهم قتيل، وجوا يبحثون عن غريمهم هذا اللي قتل رفيقهم، يبحثون عنه، وهم جايين له مجموع 10 كذا، وجايين يبغون يقتصون منه، وأقبلوا على المكان اللي هو فيه ولقيوا واحد ما له في الطحينة كما يقولون. طبعا قالوا له مين معنا، لأنه لقيوه هو جاي من الخميس هنا ورايح جهة المنطقة القحاطين اللي فوق، وسبحان الله قالوا مين معنا، قالوا حسن بن علي. هو يقوله جاء اسمه مطابق ليش؟ للغريم، قتله. والغريم هذا اللي جاءوا يبحثون عنه حريصين على قتله. شوف، واعلم أن الأمة لو اجتمعوا على أن يضروك بشيء لم يكتبه الله لك لم يضروك ما كان. كان النبي صلى الله عليه وسلم في قصة أنس إذا أرسله، تعرفون أنس كان عمره لما كان يخدم الرسول كان عمره 10 سنوات، وكان يرسلونه ويقابل أولاد في السكة في الطريق يحصلهم يلعبون، يجلس يلعب معهم وينسى من المهمة اللي أرسلوه ما ضيعها، وجلس يلعب مع الأولاد وخلى الشيء اللي أرسلوا له، فيرجع وين كذا قال الله أنا نسيت، فيلومونه. فيقول النبي صلى الله عليه وسلم دعوه لو قدر لكان. شفت كيف قال لو قدر لكان؟ إذا قدر الله لك شيء وإنت حرصت عليه قدر الله بتوصل له، ولو ما قدر الله لك الشيء هذا مهما بذلت من أسباب لا تصل له. ولهذا قال الرسول فإن أصابك شيء، يعني ما تيسر لك هذا الشيء اللي حرصت عليه فلا تقل لو. هكذا تؤمن بقضاء الله وإن ما هي لك وترتاح وتريح. أسأل الله يرحمنا جميعا، الله يملأ قلوبنا إيمان. اللهم إنا نسألك في نهاية هذا المجلس
بأسمائك الحسنى وصفاتك العلى. اللهم إنا نسألك يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام، فإنك أكرم من سئل، وأرأف من ملك، وأجود من أعطى، وأكرم من سئل. نسألك في هذه الساعة المباركة يا حي يا قيوم أن تبارك لنا ولأزواجنا وذرياتنا ووالدينا يا رب العالمين، وأزواج ذرياتنا وذرياتهم، وإخواننا وأخواتنا وأزواجهم وذرياتهم، وجميع المسلمين. بارك لنا ولهم في بقية هذا الشهر، بارك لنا في شعبان، وبلغنا رمضان وبارك لنا فيه. اللهم إنا نسألك يا ذا الجلال والإكرام أن تكتب لنا فيها أوفر الحظ والنصيب من كل بر ورحمة وخير وعافية. اللهم بلغنا إياها بعفوك ومعافاتك ونحن في صحة وأمن وأمان، وارزقنا فيها فعل الخيرات وترك المنكرات وحب المساكين، واجعل لنا ولهم ولكل مسلم حيا أو ميتا، اجعل لنا ولهم، اغفر لنا ولهم كل ذنب، فرج عنا وعن المسلمين كل كرب أحياء وأمواتا. اللهم اجعل هذه الأشهر التي نحن في انتظارها داخلة خير علينا وعليكم وعلى جميع المسلمين في كل مكان. صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد.